بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبة الكرام، نكمل بقية الأسئلة. وهذا سائل يقول: هل حلق الشعر وقص الأظفار في نهار الصيام يفسده؟ الجواب: حلق الشعر وقص الأظفار ونتف الإبط وحلق العانة كل ذلك لا يفطر الصائم، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: إذا تحركت شهوة المسلم في نهار رمضان ولم يجد طريقا إلا أن يستمني، فهل يبطل صومه؟ وهل عليه قضاء أو كفارة في هذه الحالة؟ الجواب: الاستمناء في رمضان وغيره حرام، لا يجوز فعله، لقول الله جل وعلا: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. وعلى من فعله في نهار رمضان وهو صائم أن يتوب إلى الله جل وعلا، وأن يقضي صيام ذلك اليوم الذي فعله فيه، ولا كفارة، لأن الكفارة إنما وردت في الجماع خاصة، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: ما حكم الشرع في ناكح يده؟ وما حكم من نكح يده في يوم من شهر رمضان؟ وما حكم من أقسم ثلاثا أي قال والله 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 لن يعود إلى هذا العمل، أي ناكح يده، مرة ثانية ولكنه عاد؟ الجواب: لا يجوز نكاح اليد، وهذا يسمى العادة السرية، ومن فعل ذلك في يوم من أيام رمضان فهو أشد إثما وأعظم جرما ممن فعله في غير رمضان، وتجب عليه التوبة والاستغفار، ويصوم يوما عن اليوم الذي أفطره إذا كان قد نزل منه مني. وأما من أقسم ألا يفعله ففعله فقد حنث في يمينه، وعليه كفارة يمين واحدة ولو كرره، لأنه يمين على شيء واحد، وهي عتق رقبة أو إطعام 10 مساكين أو كسوتهم، فمن لم يستطع صام 3 أيام، وقدر الإطعام 5 أصواع من البر أو الأرز أو نحو ذلك من قوت البلد، لكل مسكين نصف صاع، ومقدار الكسوة لكل مسكين ثوب يستره في الصلاة، وبالله التوفيق. وهذه سائلة تقول: عندما كنت في 14 و15 من عمري كنت أمارس العادة السرية في نهار رمضان المبارك لعدة أيام لا أذكر حصرها، مع العلم أنني كنت جاهلة أن هذا حرام سواء كان في شهر رمضان أم لا، وكنت أجهل أن هذا هو يسمى بالعادة السرية، وكنت أتوضأ وأصلي دون أن أغتسل. ما حكم الشرع في صلاتي وصيامي؟ هل يجب علي إعادة الصلاة والصيام، علما بأنني لا أعرف كم يوما كنت أفعل ذلك؟ فماذا يجب علي؟ الجواب: أولا، يحرم استعمال العادة السرية وهي استخراج المني باليد، وهي في نهار رمضان أشد حرمة. ثانيا، يجب قضاء الأيام التي أفطرتيها بسبب العادة السرية، لأنها مفسدة للصيام، واجتهدي في معرفة الأيام التي أفطرتيها. ثالثا، يجب الكفارة بإطعام مسكين نصف صاع من بر ونحوه من قوت البلد عن كل يوم تقدينه، إن كان تأخير قضاء الصيام حتى دخل رمضان آخر. رابعا، يجب الغسل باستعمال العادة السرية المذكورة، ولا يكفي الوضوء إذا حصل إنزال. خامسا، يجب قضاء الصلوات التي صليتيها بدون غسل، لأن الطهارة الصغرى لا تكفي عن الطهارة الكبرى، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل يفطر الحاجم والمحجوم في نهار رمضان؟ وما الحكم؟ هل يفطران ويقضيان ما فاتهما أم ماذا عليهما؟ آمل إفادتي. الجواب: يفطر الحاجم والمحجوم وعليهما الإمساك والقضاء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفطر الحاجم والمحجوم، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: الصائم إذا قام بفصد مريض بمشرط ونحوه هل يؤثر على صحة صيامه؟ الجواب: إذا قام الصائم بفصد عرق مريض بمشرط ونحوه فلا أثر لفعله على صحة صيامه، حيث أن فعله لا يشبه عمل الحاجم الذي يقوم بامتصاص الدم ممن يقوم بحجامته. قال في كشاف القناع: لا فطر بفصد وشرط، انتهى المقصود من قوله، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: رجل اضطر إلى مراجعة المستشفى في رمضان وهو صائم، ولما حضر إلى المستشفى أخذ منه دم، فهل يخل بصومه؟ الجواب: إذا كان الدم الذي
أخذ منه يسيرا عرفا فلا يجب عليه قضاء ذلك اليوم، وإن كان ما أخذ كثيرا عرفا فإنه يقضي ذلك اليوم خروجا من الخلاف وأخذا بالاحتياط براءة لذمته، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: إنه وهو صائم في رمضان لمس أنفه دون تعمد وخرج منه عدة قطرات دم، فهل هذا يجرح صيامي؟ وهل صيامي لذلك اليوم تام أم يجب علي القضاء؟ الجواب: إذا كان الأمر كما ذكرت فصيامك تام ولا قضاء عليك، وليس في ذلك جرح لصيامك إن شاء الله جل وعلا، لأن الأصل الصيام في عملك هذا ما يفسده، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: في يوم من أيام رمضان وقبل الغروب بحوالي ربع ساعة مسحت أسناني بمنديل فنزل دم وأنا لست متعمدا في ذلك، وهذا المرض معي من زمان، حيث أنه إذا تسوكت بالسواك ينزل الدم كذلك، فهل صيامي صحيح؟ الجواب: نعم، صيامك صحيح، وهذا الدم الذي يخرج من لثة الأسنان عند مسحها أو عند السواك لا يضر صومه، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: ما حكم من نزف دما وهو صائم؟ الجواب: إذا نزف من الشخص دم بغير اختياره وهو صائم فإن صيامه صحيح. وهذا سائل يقول: في شهر رمضان أرعفت وأنا صائم ودخل الدم في جسمي. الجواب: خروج الدم بالرعاف لا يفطر الصائم لأنه بغير اختياره، لكن إن كنت ابتلعت الدم باختيارك فعليك القضاء إذا كنت ابتلعته بعد وصوله إلى فيك ذاكرا صومك، وبالله التوفيق. هذا سائل يسأل ويقول: الإنسان إذا أفطر ناسيا في رمضان هل عليه القضاء أم لا قضاء عليه؟ لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من أفطر ناسيا، وكقوله صلى الله عليه وسلم: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. الجواب: من أفطر ناسيا في نهار رمضان وهو صائم فلا إثم عليه، وعليه أن يتم صوم يومه، ولا قضاء عليه على الصحيح من أقوال العلماء، وهذا ما ذهب إليه الشافعي وأحمد، لما رواه البخاري ومسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. وفي لفظ: إذا أكل الصائم ناسيا أو شرب ناسيا فإنما هو رزق ساقه الله إليه ولا قضاء عليه. رواه الدارقطني وقال: إسناد صحيح، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل الريق يفطر في رمضان أم لا؟ حيث أنه يجيني ريق كثير، وخاصة إذا كنت أقرأ القرآن وفي المساجد، وهذا يحرجني. الجواب: ابتلاع الصائم ريقه لا يفسد صومه ولو كثر ذلك وتتابع في المسجد وغيره، ولكن إذا كان بلغما غليظا كالنخاعة فلا تبلعه، بل ابصقه في منديل ونحوه إذا كنت في المسجد، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل روائح الطيب أو روائح المبيدات الحشرية تفطر الصائم في رمضان أو غيره؟ الجواب: الروائح مطلقا عطرية وغير عطرية لا تفسد الصوم في رمضان وغيره فرضا أو نفلا، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل يصح الاغتسال بالماء والصابون في نهار رمضان؟ وهل الاحتلام يفطر؟ وهل الطيب يفطر؟ الجواب: أولا، يجوز للصائم أن يغتسل في نهار رمضان بالماء والصابون. ثانيا، من احتلم في نهار رمضان وهو صائم لم يفسد صومه وعليه الغسل إذا أنزل المني. ثالثا، من تطيب بأي نوع من أنواع الطيب في نهار رمضان وهو صائم لم يفسد صومه، لكنه لا يستنشق البخور والطيب المسحوق كسحوق المسك، وبالله التوفيق. وهذا سائل يسأل ويقول: في أحد أيام رمضان كنت جالسا بجوار زوجتي ونحن صيام حوالي نصف ساعة، وكنا نمزح، وبعد أن ابتعدت عنها وجدت على سروالي نقطة مبتلة خارجة من الذكر، وقد تكررت مرة ثانية، أرجو إفادتي هل علي كفارة؟ الجواب: إذا كان الواقع كما ذكرت فليس عليك قضاء ولا كفارة مراعاة للبقاء مع الأصل، إلا أن يثبت أن ذلك البلل مني فعليك الغسل والقضاء دون كفارة، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل الخروج إلى الشارع لقضاء المصالح والاستدام بمناظر العري في نهار رمضان مبطل للصيام أو لا؟ الجواب: ليس مبطلا للصيام، وعليه أن يغض بصره قدر استطاعته، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: في يوم من أيام شهر رمضان وفي وقت الصيام كذلك وأنا نائم حصل أني احتلمت، فما هو الحكم في ذلك؟
وهل عليه كفارة؟ الجواب: من احتلم وهو صائم أو محرم بالحج أو العمرة فليس عليه إثم ولا كفارة ولا يؤثر على صيامه وحجه وعمرته، وعليه غسل الجنابة إذا كان قد أنزل منيا، وبالله التوفيق. وهذا السائل يقول: ما حكم من دخل الماء جوفه أثناء الوضوء أثناء الصيام في أثناء المضمضة في غير وضوء قطرة أو قطرتين من غير تعمد، أو أثناء الاغتسال أو الوضوء أو التبرد بالماء في الحر، هل عليه قضاء يوم كاملا بدلا عنه أم إعطاء صدقة للفقراء كفارة لهذه الهافوات، مع العلم أن قطرة الماء غلبته ودخلت جوفه غصبا عنه من غير تعمد؟ أفتونا جزاكم الله خيرا. الجواب: من اغتسل أو تمضمض أو استنشق فدخل الماء حلقه من غير اختياره لم يفسد صومه، لما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عفي لأمتي عن الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: أفيدكم بأنني أحد العاملين في المؤسسة العامة للتحليل، ويحل علينا شهر رمضان ونحن صائمون، وعلى رأس العمل والذي فيه بخار ماء من المحطة التي نعمل بها، وقد نستنشقه في كثير من الأحوال، فهل يبطل صيامنا؟ وهل يلزمنا قضاء ذلك اليوم الذي قد استنشقنا فيه بخار الماء، سواء كان فريضة أم نافلة؟ وهل علينا عن كل يوم صدقة؟ الجواب: إذا كان الأمر كما ذكر فصيامكم صحيح ولا شيء عليكم، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل يجوز للصائم التنعم بالماء بعد صلاة الظهر وهو صائم في شهر رمضان المبارك، مثل الترويش والعوامة في البرك؟ أفيدونا جزاكم الله خيرا. الجواب: نعم، يجوز ذلك للصائم ولا تأثير له على صومه، مع التحفظ من دخول الماء إلى جوفه، لأنه ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه كان يغتسل وهو صائم، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: رجل استعمل السواك وهو صائم فظن أن هذا العمل مفطر، فأكل بعد ذلك عمدا، فهل يجب عليه القضاء والكفارة أو القضاء فقط؟ الجواب: يجب على من أفطر في نهار رمضان بالأكل أو الشرب ظنا منه أن السواك يفطر القضاء والتوبة والاستغفار مما حصل، لعل الله جل وعلا يتوب عليه، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: أشكو نزول السائل المنوي في أيام رمضان أثناء الصيام بدون أي احتلام أو ممارسة العادة السرية، فهل في هذا تأثير على الصوم؟ أفيدونا أفادكم الله. الجواب: إذا كان الأمر كما ذكر فإن نزول المني منك بدون لذة في نهار رمضان لا يؤثر على صيامك وليس عليك القضاء، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: ما هو حكم خروج الودي من الصائم؟ الجواب: خروج الماء اللزج الغليظ بعد البول بدون لذة ليس منيا، وإنما ذلك ودي، ولا يفسد الصيام ولا يوجب الغسل، وإنما الواجب منه الاستنجاء والوضوء. وما دام أنك لم تفطر ولم تنوي الإفطار قبل الغروب فإن صيامك صحيح وليس عليك القضاء، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: بعض الناس يحلم في شهر رمضان وهو صائم أنه يعمل أعمالا شريرة وأعمالا قبيحة، فهل يؤثر ذلك على صيامه؟ الجواب: إذا كان الواقع كما ذكر من أن ذلك رؤيا منامية أي حلم فلا تأثير له على الصيام ولا ينقص أجره، ولكن يشرع له إذا استيقظ أن ينفث على يساره 3 ويستعيذ بالله من الشيطان ومن شر ما رأى 3 مرات، ثم ينقلب على جنبه الآخر ولا يخبر بها أحدا فإنها لا تضره. هكذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم من رأى رؤيا يكرهها، وبالله التوفيق. وهذا سائل عنده عدة أسئلة يقول: السؤال الأول: هل تجوز السباحة في رمضان؟ وهل إذا جرح الإنسان في رمضان في يده أو قدمه مثلا فهل هذا يفسد الصيام؟ وهل إذا أخذ الإنسان بعض العطور ووضعها في جسمه فهل هذا يفسد الصيام؟ وهل الشتم والسب يفسد الصيام؟ وهل اللهو واللعب يجوز في نهار رمضان؟ الجواب: تجوز السباحة في نهار رمضان، ولكن ينبغي للسابح أن يتحفظ من دخول الماء إلى جوفه. ثانيا: إذا جرح الصائم في يده أو قدمه وخرج منه دم فإنه لا يفطر بذلك، وإذا طيب الصائم جسمه أو ثوبه بطيب فإنه لا يفطر بذلك، لكن لو استعطه في أنفه فإنه يفطر. ولا يجوز الشتم أو السب لا من الصائم ولا من غيره، ولكن يتأكد تحريمه بالنسبة للصائم، وإذا وقع منه وهو صائم فإنه لا يفطر ولكنه يأثم. وينبغي للصائم أن يصون نفسه عن اللهو واللعب وأن يتقرب إلى الله جل وعلا،
بفعل أوامره واجتناب مناهيه، ويجتنب كل ما من شأنه أن يبعده عن الله وعن عبادته، سواء كان غاية أو وسيلة، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: قرأت في تفسير المنار للشيخ رشيد رضا الجزء الأول، وذكر فيه أن الصائم يمسك قبل أذان الفجر بثلث ساعة بمقدار 20 دقيقة، ويسمى ذلك إمساكا احتياطيا. فما هو المقدار بين الإمساك وأذان الفجر في رمضان؟ وما حكم من يسمع المؤذن يقول الصلاة خير من النوم ويشرب ما دام لم ينتهي من الأذان، فهل يصح؟ وما حكم من يسمع المؤذن يؤذن لصلاة الصبح ويشرب، هل يصح صومه أم لا؟ والبعض من الناس يجلس على الكيرم والورق وشرب الدخان إلى وقت الآذان وقام يشرب بدليل أنه يجوز، وقد أخبرني بعض الشباب أنه يسمعني وأنا أؤذن للصبح ويقوم إلى الماء يشرب، فما حكم من يفعل ذلك عمدا؟ الجواب: الأصل في الإمساك للصائم وإفطاره قوله جل وعلا: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. فالأكل والشرب مباح إلى طلوع الفجر، وهو الخيط الأبيض الذي جعله الله جل وعلا غاية لإباحة الأكل والشرب، فإذا تبين الفجر الثاني حرم الأكل والشرب وغيرها من المفطرات. ومن شرب وهو يسمع أذان الفجر، فإن كان الآذان بعد طلوع الفجر الثاني فعليه القضاء، وإن كان قبل الطلوع فلا قضاء عليه، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: في إحدى ليالي شهر رمضان المبارك لم أستيقظ إلا متأخرا قبل السحور بعدة دقائق، وجهزت الأكل وأذن المؤذن، وبدأت بالأكل في بداية الأذان وانتهيت قبل أن ينتهي المؤذن، فما هو حكم أكلي وشربي؟ الجواب: إذا كان الواقع كما ذكر ولم تطلع طلوع الفجر فالصوم صحيح، لأن الأصل بقاء الليل، لكن يشرع لك مستقبلا أن يكون سحورك قبل الأذان احتياطا لدينك وحرصا على سلامة صومك، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إذا غابت الشمس من ها هنا يعني المغرب، وطلع الليل من ها هنا يعني المشرق، فقد أفطر الصائم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. واتضح لنا بعد التبيان أن الشمس تغيب حقيقة، وبعدها ب5 أو ب7 دقائق يؤذن المؤذن للإفطار على ميقات العجيري في الكويت، فهل يجوز الإفطار قبل المؤذن وبعد التحقق من مغيب الشمس؟ الجواب: إذا تحقق الصائم غروب الشمس وإقبال الليل فقد حل له الفطر. قال الله جل وعلا: ثم أتموا الصيام إلى الليل. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم، متفق على صحته. وبذلك يعلم أنه لا يعتبر ما خالف ذلك من التقاويم، كما أنه لا يشترط سماع الأذان بعد تحقيق غروب الشمس، وبالله التوفيق. هذا السائل يقول: ما هو حكم الفطر قبل غروب الشمس في نهار رمضان؟ هنا تبين للصائم أنه أفطر قبل غروب الشمس، فإنه يلزمه القضاء، لأن فطره وقع في غير محله، ولأن الأصل بقاء النهار، ولا ينتقل عن هذا الأصل إلا بناقل شرعي، وهو هنا الغروب. وقد أجمع أهل العلم قاطبة على أن الصوم من طلوع الفجر حتى غروب الشمس، لقوله جل وعلا: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. فعلى هذا الشخص قضاء الأيام ال5 التي تبين له أنه أفطر فيها قبل غروب الشمس، ولا إثم عليه، لأنه لم يتعمد الفطر في نهار رمضان، وكان فطره على سبيل الجهل والخطأ، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: إن شخصا من الناس كان صائما في شهر رمضان، فبعد العصر صار السحاب الكثيف وكان في الصحراء، فظن أن الشمس غربت فأفطر، ثم ظهرت الشمس، فما الحكم لصومه؟ هل يواصل صوما أم فسد صومه وعليه القضاء وأم عليه كفارة؟ الجواب: إذا كان الواقع كما ذكر فسد صومه، ووجب عليه الإمساك حتى تغيب الشمس، وعليه قضاء يوم مكان هذا اليوم في الصحيح من قول العلماء، كما رواه هشام بن عروة عن فاطمة امرأته عن أسماء قالت: أفطرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم غيم ثم طلعت الشمس. قيل لهشام: فأمروا بالقضاء، قال: بد من قضاء. أخرجه البخاري وليس عليه كفارة. وهشام المذكور هو هشام بن عروة بن الزبير، وهو من ثقات التابعين، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: إذا أردت أن أصوم ولم أتمكن من القيام قبل أذان الفجر الثاني، فهل يجوز لي أن آكل بعد الآذان مع العلم بأن الصيام صيام تطوع؟ الجواب:
إذا كان الواقع كما ذكرت فلا تأكل أو تشرب بعد الأذان الثاني أي أذان الفجر ما دمت تريد الصوم ولو كان صومك تطوعا، فإذا أكلت بعد هذا الآذان فسد صومك وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هذا رجل يقول كان مسافرا من كراتشي إلى بلده في السعودية عصر أحد أيام رمضان، وبعد فترة طيران الطائرة أعلن مضيفها أنه حان وقت الإفطار بالنسبة للتوقيت في كراتشي، ولا تزال الشمس في السماء مرئية لجميع ركاب الطائرة، ويسأل عن حكم صوم من أفطر والحال ما ذكر. الجواب: أجمع أهل العلم قاطبة على أن الصوم من طلوع الفجر حتى غروب الشمس لقوله جل وعلا: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. وعلى أن لكل صائم حكم المكان الذي هو فيه، سواء كان على سطح الأرض أم كان على طائرة في الجو. وعليه فمن أفطر وهو في الطائرة بتوقيت بلد ما وهو يعلم أن الشمس لم تغرب فصيامه فاسد، لأنه أفطر قبل غروب الشمس بالنسبة له، وعليه قضاء ذلك اليوم، وبالله التوفيق. والحمد لله رب العالمين.